تغريم، ما كاينه تغريم. كندخل الجمهور ما مدخلش الفرنك وكتخلص بلاصتو. زيد اخويا عطية شي خبر عاجل يقول لنا اش واقع. عرفتي شحال ديال الغرامات؟ oui وكاينه 25 20 25 عرفتي شي مليار على غرامات. دير اخويا دير. Mars Express. خبر عاجل. مستمعينا الكرام، اهلا بكم. اجتمعت لجنة الاخلاقيات واصدرت مجموعة من القرارات تهم مجموعة من الاندية الوطنية. البداية غتكون بتوقيف السيد محمد طلال الناطق الرسمي لنادي الوداد الرياضي عن ممارسة اي نشاط له علاقة بكره القدم لمدة سنة بعد انتقاده في تسجيلات صوتية ومرئيه تحكيم مباراة الوداد الرياضي والمغرب الرياضي الفاسي برسم الدورة 12 من منافسه البطولة وتغريمه مبلغ 50,000 درهم، بالاضافة لمجموعة من العقوبات اللي جات على مجموعة من الاندية الوطنية. تغريم حسنيه اكادير 25,000 درهم لاستعمال الجماهير ديالو الشعوب الاصطناعيه مع تسجيل حاله العود. نادي الرجاء الرياضي التغريم ديالو 20,000 درهم. مقابله كذلك الشباب الرياضي السالمي والمغرب فاسي، تغريم المغرب فاسي 25,000 درهم. تغريم المغرب فاسي ايضا 20,000 درهم. دابا الماس دخل 25,000 درهم، 25 في 20 45,000 درهم. تغريم المغرب اتلتيك تطوان 25,000 درهم. توقيف الياس الحداد لاعب اتحاد تواركا المباراة واحدة. مقابله سبورتينغ شباب محمديه ونادي اولمبيك اسفي، تغريم اولمبيك اسفي مبلغ 2000 درهم، عندهم 4 الانذارات. تغريم المحمدية 25,000 درهم. توقيف ايوب بلوشي oui المباراة واحدة. اولمبيك او المولوديه الوجديه ويوسفيه برشيد، توقيف نوفل زنان لاعب يوسفيه برشيد ماتش واحد. تغريم مولوديه وجده 25,000 درهم. تغريم الوداد الرياضي 5,000 درهم للرمي الجمهوري ديالو المخدوفات. كذلك اتلتيك تطوان والرجاء، تغريم اتلتيك تطوان 30,000 درهم. زيد لاحوا الشعوب الاصطناعيه وتسجيل حاله العود. تغريم آلة او المغرب اتلتيك تطوان 2000 درهم، خداو 4 الانذارات. معاقبة ايوب مده اللاعب ديال اتلتيك تطوان، التغريم ديالو او التوقيف ديالو ماتش واحد. الرجاء الرياضي تغريمه 50,000 درهم لاجل استعمال جمهوره الشعوب الاصطناعيه مع تسجيل حاله العود، اضافه الى احداث الشغب والعنف التي رافقت المباراة. مقابله الجيش الملكي اتحاد تواركا، بابا امادي كاديو لاعب اتحاد تواركا التوقيف ديالو ماتش واحد. تغريم نادي الجيش الملكي 25,000 درهم. الماتش ديال حسنيه اكادير والشباب محمديه، تغريم الحسنيه 25,000 درهم. مقابله اسفي ونهضه الزمامره 2000 درهم، خداو 6 الانذارات. تغريم اسفي 30,000 درهم. زيد مع تسجيل على الشوط الاصطناعي مع تسجيل حاله العود. الماس والمسيو تغريم مولوديه الوجديه 25,000 درهم. زيد الشوط الاصطناعي مع تسجيل حاله العود. شحال وصلنا؟ تغريم الماس 25,000 درهم. غادي غنسالي غنجمع 25 في 40 في 30 رضا حاجة بزاف. انا الماس. اذا هذا كان خبر عاجل وكيبقى ابرز اللي فيه هو كذلك هادشي كامل. ابرز هو نسجلوا بانه محمد طلال التوقيف ديالو عام عن ممارسة اي نشاط له علاقة بكره القدم والتغريم ديالو 50,000 درهم.